الحاقة ما سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم فهل ترى لهم من باقية والمؤتفكات بالخاطية فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية إنا لما قضى الماء تذكرة وتعيها أذن واعية فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة وحملت الأرض والجبال وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فدكتا
ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ اقرأوا كتابي. هذه السبك لا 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 قد وقفت على كما قرأ الشيخ مصطفى إسماعيل رحمه الله. اقرأوا كتابي اقرأوا كتابي إني ظننت أني ملاق حسابي وفي عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية فهو في عيشة فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول اقرأوا كتابي إني ظننت أني ملاق حسابي إني ظننت أني ملاق حسابي وهو في عيشة راضية في جنة
كلوا واشربوا